كله بيخاف من الستارة الويفي في الفك والتركيب. النهاردة هقول لك السر اللي يخليها اسهل ستارة في بيتك من قلب الورشة، ومعاكم محمد العساس. يلا بينا. بداية كده نوحد الله ونصلي على رسول الله. احنا عندنا يا جماعة هنا الحلقة بيبقى لها سقوط هنا، تمام؟ العجلة ذات نفسها بيبقى لها سقوط، ودي الكبسولة، تمام؟ الكبسولة ماسكة فيها تحت هنا اهي، في فتحة هنا واسعة فوق هنا اهي، واسعة شوية. احنا بنسحب الكبسولة لفوق اهي وبنسحبها لبره، تمام يا جماعة؟ انا جايبها لكم على البطيء اهي. ده بالنسبة للفك برفع لفوق ضغط اهي، تمام يا جماعة؟ وبطلعها من ايه؟ من العين بتاعتها اهي يا جماعة، تمام؟ بسحب لفوق وبطلعها من ايه؟ بسحب لفوق وبطلعها من العين بتاعتها اللي هي الواسعة دي، تمام يا جماعة؟ ده بالنسبة لطريقة الفك. طيب واحنا بنفك برضه يا جماعة اهم نقطة ناخد بالنا ان احنا العجل ده اهو ما نضغطش عليه جامد، لان مهما كان من النضيف لازم برضه هيتكسر لو ضغطت عليه جامد، تمام يا جماعة؟ اهو. بالنسبة للتركيب احنا طبعا كل ستارة هنكتب او كل نزالة من التقيلة هنكتب عليها اسم الحاجة. ده مدخل وكم كبسولة معايا 32، تمام؟ تعالوا نركبها كده. بندخل في العين اللي فوق ونضغط لتحت، تمام كده يا جماعة؟ بندخلها في العين اللي فوق كده يا جماعة اهي، هي اهي، تمام؟ في عين مفتوحة من فوق اهي وضيقة من تحت. طيب احنا بنركبها هنا كده اهي اهي، انا مقرب لك خالص اهو الحاجة، وبنضغط لتحت. سامع التكة؟ اهم حاجة يكون التكة دي موجودة معاك اهي اهي. اهي يا جماعة، نركب ونضغط، تمام؟ وتجري بقى زي ما انت شغال كده ايه، تجري في الستارة. انا عايزك تكوني خفيفة في تركيبها عشان ما تطولش معاكي، كل ما تطول معاكي ايدك هتغدى، تمام؟ ركب الحلقات كلها بسرعة كده، وبعد كده ظبط الكسرات، وهقول لك تظبط ازاي برضه، خليكي معايا. وبعد ما ركبتيها كده خلاص، لا لسه طبعا احنا طبعا الكسرات عندنا مش مظبوطه، عشان تظبطيها بالطريقه الصحيحه، لان في ناس صنايعيه بيعملوا الستاره وبركبوها والله الكسرات بتطلع ما هي مظبوطه. طيب العيب في الصنايعي ولا في الستاره ولا في ايه بالظبط؟ خليك معايا، ليكي نصحه وابدأي خطوه بخطوه معايا، تمام؟ اول حاجه بنعملها ان الكسره ده اهي، الكسره الاولانيه ده اهي بتكون داخليه لجوه، تمام؟ لان هي لو مش داخليه هتبقى لبره كده، تبقى الكسره شكلها غلط معاكي، شكلها وحش، تمام؟ وتظبطها داخليه لجوه عشان اخر كسره هتكون داخليه معاكي. طيب اخر كسره طلعت خارجيه معايا، يبقى العيب من الخياط، لان وانا بخيط لازم بخلي عدد الكبسولات دي زوجي عشان الكسره تكون داخليه، وده اللي اتكلمنا عليه قبل كده. فانت لقيت العدد زوجي معاكي يبقى العيب كده مش من الصنايعي، العيب فيك يا صديقي ان انت لسه ما عملتش لايك. طيب انا خلاص ظبطت الكسره ديتي داخليه لجوه اهي، الحرف بتاع القماش داخل لجوه الحيطه اهو، خلاص بظبط دي خلاص كسره اهي لبره، تمام؟ اللي بعدها برجعها لجوه، بدخلها لجوه اهي. طيب اللي بعد كده اطلعها لبره. طيب شايفه الحرف ده اهو، شايفه النظام ده اهو، ده ادخلها لجوه اهي، تمام؟ اللي بعدها ظهرت معايا اهي اللي بره اهي، ظاهر حته صغيره اهي، دي جوه اهي، اللي بعدها داخله لجوه اهي يا جماعه. طيب اللي بعديها طلع قصيره اهي، لا عشان اللي وراها طلع معاها لبره، ادخل دي لجوه، يعني واحده لبره وواحده لجوه، واحده لبره وواحده لجوه، واحده لبره وواحده لجوه، واحده لبره وواحده لجوه اهي، تمام؟ واحده لبره واحده لجوه اهي، تمام؟ نظبط كده الكسره، بتكون في كسره لجوه وكسره لبره، تمام كده اهي اهي. شايفه دي انا معايا لبره اهي، الحرف ده ندخل لجوه اهو، نظبط لجوه، ده لبره اهو، ده نظبط لجوه، ده لبره،
دي بقى الوقت ده هنا الغلط اهو، في ناس بتسيبها كسره. لا، انا واخد واحده بره اهي، دي معايا بره، لا ادخلها لجوه اهي واطلع اللي بعديها لبره اهي، ادخل دي جوه واطلع دي لبره. تمام كده. شوفوا يا جماعه كده ظبط معاك الكسره الداخليه لجوه الاشيره. شايف انت النظام بتاع الكسره؟ انت متخيل ان صاحبتك ركبت ستايرها واتجوزت وما فكرتش اصلا ان الستاير دي هتتغسل ازاي او هفكها ازاي؟ فانت يا ست الكل تعملي مشاركه لبنتك عشان تعرف تفك ستايرها وتركبها. انت يا صديقي لك ان تتخيل ان صاحبك عمل الستاير بس ما جاش في باله انه هيفكها ازاي. اعملوا لهم مشاركه يا جماعه عشان يعرفوا يفكوا ستايرهم ويركبوها تاني، ما تسيبوهمش لوحدهم. مستني اسئلتكم في التعليقات، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.